شوفوا شنو طلع لي في وجهي. ما نخبي عليكم شيء، كيما يقولوها المخبي على حبيب عذاب. اما نقد ما نقول لكم كانت كبيرة كبيرة كبيره، توجع. هاي هاي كبر. عرفتوا حبة المناسبات، تبدا عندك هكا خدمة خارجه مناسبه، تطلع لك حبه كبيرة في وجهك، تبدا توجع وما تحبش تتنحى هكا. الحمد لله اليوم قمت نلقاها هاكا شيحت، يعني باش تبدا تتنحى الحمد لله. مخيبها مخيبها مخيبها. باش نستعمل sérum niacinamide. بالطبيعة قبل غسلت وجهي بال gel nettoyant اللي ديما نحكي لكم عليه بال vitamine C من Orgaflam. وتويكا باش نستعمل السيروم هذايا صباح وليل قبل النوم، وباش نشخشخ اكا الحبة هذيك. شخشخي قد ما تقدري. نوريكم غدوة كيفاش باش نلقاها كي باش نقوم. قلتها قبل وباش نقعد ديما نقولها، راهو ضربة ضربة للحبوب. كان عندك حبوب في وجهك جربوا تفكرني، ينقص في الحبوب على الاخر، ينقص في المسامات الواسعة، وينظم افرازات الزيوت الزايدة، وراهو يمشي peau mixte grasse ويرطب. ولازمكم زاده تجربوه قبل المكياج، خاطر تعملوه من الصباح يقعد المكياج نهار كامل كيما هو. اختاونا من الحبوب تويكا، ونحبكم تركزوا لي في ال coup d'éclat تبارك الله وما شاء الله. ريت كي تستعمل gel nettoyant و sérum niacinamide وتزيد في الليل تستعمل زيت لبان الذكر، تقوم الصباح كل يوم تلقى وجهك ضاوي وفيه لمعة هكايا اوصل بالحق تبارك الله وما شاء الله. شعليكم في الحبة خاطر راهي باش تتنحى، اما وجهي وين كان وين اصبح. شوفوا محليها اللمعة، لازمكم تجربوهم والله. okay حطيت لكم ال page وحطيت لكم ال lien، كنت تحبوا تعرفوا بقداش ولا تسالوا على اي حاجة نجموا تبعثوا لهم message على ال page انستغرام ولا تدخلوا تشوفوا في ال site. ما شاء الله ما شاء الله. وراني نصور لكم بلاش فلتر بلاش حتى شيء، هكا فماش ما اوضح من هكا. هكا الحبة ها قريب تخرج لكم من التليفون.